قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة علشان ده بيحمسنا نستمر جدا، ولو على الفيسبوك اعمل لنا متابعة. Thank you. بيبدأ الفيلم بحفلة لناس أغنياء، وبتكون في بيت شخص اسمه بايتون، وبيكون رجل أعمال غني جدا عنده شركة كبيرة. وبنتعرف على ابنه شون، وبيكون قاعد مع صاحبه واللي بيكون اسمه جاريد. وبنعرف إن شون هو الوريث الوحيد لوالده، وإنه هيمسك أكبر شركة في البلد بعد تنحي والده. وبينبه صاحبه إن في بنات بتبص عليه، وبيتحداه إنه يروح يتكلم معاهم. ولما بيروح لهم بتكون واحدة منهم اسمها كانديس، واللي بتوقع عليه عصير بالغلط. فبيستأذنهم شون وبيمشي يروح يغير هدومه، وبعدها البنات كمان بيمشوا. بعدها بنشوف شباب بيتظاهروا ضد شركة والد شون، لأن الشركة بتخطط تحول منتزه في المدينة لتجمع سكني كبير. وبتكون قائدة المظاهرة دي واحدة اسمها أليسون، وبتكون أكتر واحدة معارضة للفكرة. بعدها بنشوف شون وهو بيلعب جولف، لكن بيدخل عليه والده وبيعرض عليه إنه لازم يتجوز، وإنه شايف كانديس مناسبة جدا ليه. لكن شون بيكون رافض لأنه ما بيحبش كانديس، لكن والده بيتعصب من كلامه وإنه غير ناضج، وبيفهمه إنه يشتغل ويلتزم علشان يكون أفضل. لكن شون ما بيكونش عارف يشتغل أي شيء خاص بيه، لأن أبوه رجل أعمال مشهور وده بيعيقه. وفي نفس الوقت بنشوف أليسون بتكمل تظاهر وبتوزع منشورات تشجع الناس معاها، وكانت عاوزة تحط منشور على عربية رئيس الشركة نفسه، لكن بيكون في حراس واقفين، لكنها بتتشجع وبتروح لهناك. لكن الحراس بيشوفوها فبتقوم تجري هي وزمايلها، والحراس بيجروا وراهم. وبتحاول أليسون تستخبى ورا عربية جميلة، واللي بتطلع عربية شون أصلا. وفي اللحظة دي بيكون شون رايح يركب عربيته، لكنه بيتفاجئ بأليسون قدامه اللي بتهاجمه لأنها بتكره الأغنياء. لكن شون بينكر ده وبيقولها إنه مجرد حارس للعربية دي، لكنهم بيتفاجئوا بالحراس جايين. فبتجري أليسون من المكان، وبيقول شون للحراس يسيبوها وبيروح يجري وراها. ولما بيبعدوا بتهاجم أليسون بايتون اللي بيعمل نفسه بيدعمها علشان ما تكشفوش، وبتتعرف عليه وبيعرف إنها طباخة على عربية متنقلة. فبيعجب شون بأليسون لأنها حرة في حياتها على عكسه. ولما بتوريه العربية بيحاول شون يطبخ، وبيبهر أليسون بمهاراته في الطبخ. وهنا بتعرض عليه أليسون إنه يشتغل معاها بما إنها كده كده محتاجة مساعد على العربية. ولأن شون كان عاوز يبعد عن والده بيوافق على طول. بعدها بنشوف أبو شون بيفهم كانديس إن ابنه بيفكر يتجوزها وإنها تصبر شوية، وهي بتوافق وبتسمع الكلام، خصوصا إنها معجبة بيه من زمان. لكن أبو شون بيكون مهتم بالجواز علشان هيفيد شركته. وفي آخر اليوم بيكون شون وأليسون سوا على العربية، وبتوصل شون لبيته. ولأنه مش عايز يعرفها هويته بينزل في حي بعيد عن القصر بتاعه، ولما بتمشي بيرجع هو بالتاكسي. وبعد ما بيوصل شون بيحكي لجاريد صاحبه إنه تعرف على بنت غريبة، لكنه سعيد بمعرفتها وإنها شخصية مختلفة تماما عن كل اللي عرفهم في حياته، واللي بيكونوا بيهتموا بالمظاهر والفلوس الكتير. وبيحكي لجاريد إنه بيشتغل دلوقتي على عربية أكل، ولما بيسمع منه بيضحك عليه وبيقوله إنه مهما حصل هينتهي في الآخر إنه هيشتغل تحت أمر والده في الشركة بتاعته. لكن شون عايز يستقل بنفسه ويشتغل بعيد عن أبوه. وفي الوقت ده بنتعرف على صديقة أليسون اللي بتكون قلقانة عليها، وبتقول لها إنها ما تكونش قاسية في التعامل مع الرجالة علشان تقدر تلاقي حد يحبها، وإنها ما ينفعش تفضل عايشة وحيدة من غير شريك في حياتها. وبتعرفها بالصدفة إنها وظفت شون على العربية بتاعتها لأنه طباخ ماهر وشخصية طيبة. وفي اليوم اللي بعده بتروح أليسون الشغل متأخر، ولحسن الحظ صاحبة الشغل بتكون هناك اللي اسمها أنطونيا، وبتقول لها إنها مبسوطة جدا من مهارة شون في الطبخ. وفي أول يوم لشون في الشغل بيجيب معاه أدوات الطبخ الفخمة بتاعته، وبيقول إن الحاجات دي خدها هدية من مدرسة الطبخ اللي كان بيدرس فيها. ولما الزباين بيجوا المكان وبيبتدي يبقى فيه زحمة بيقدروا هما الاتنين يتعاملوا مع ضغط الشغل بسبب مهاراتهم. وبعد ما بيخلصوا شغل ما بتروحش أليسون على البيت على طول علشان بتبقى عايزة توزع منشورات المظاهرة كالعادة. وهنا شون بيعرض إنه يروح معاها وبيساعدها، وبعد ما بيوصلوا بيبدأوا يقنعوا الناس
إنهم يوقعوا المعارضة علشان يمنعوا الشركة من التنفيذ، وبينفصل الاتنين وبيروحوا يقنعوا الناس في أماكن مختلفة. وفي مكان شون وهو واقف بيلمح كانديس وهي خارجة من المبنى، وبيحاول يستخبى لكنها بتلمحه وبتروح له وبتسلم عليه وبتطلب منه إنهم يروحوا يخرجوا سوا. لكن شون بيقدر يخبي ورقة المعارضة قبل ما كانديس تشوفها، وبيرفض يخرج معاها وبيختار إنه يقف يساعد مع أليسون. وبعد ما بيخلصوا بتاخد أليسون شون وبيروح المنتزه، وبتقول إنها تزعل قوي لو المشروع اتنفذ ودمروا المنتزه، وبتقوله إن أكيد الشخص اللي بنى المنتزه كان هدفه إن الناس تقضي فيه وقت حلو. وبالصدفة بيقرأ في المنتزه إن اللي بنى المنتزه هو جده الأكبر. وبعد كده بيتمشوا شوية في المنتزه، وبيعتذر لها شون إنه مضطر يمشي وبيرجع البيت بتاكسي. وأول ما بيوصل بيلاقي والده قاعد على الكنبة وبيقرأ الأخبار، فبيقعد معاه وبيقول له إنه لقى شغل وحاليا هو شيف. وبيسأل شون والده هو ليه عايز يهد المنتزه ويقلبه منطقة سكنية، لكن والده ما بيردش عليه وبيغير الموضوع. وبتجيله مكالمة بتقاطعهم. بعدها بترجع أليسون من المنتزه وبتروح لصاحبتها وبتقعد معاها، وبعد ما بتخلص بتستأذنها أليسون وبتمشي. وفي الوقت ده بيكون شون قاعد مع جاريد وبيحكي له عن مشاكله مع والده اللي مصمم يهد المنتزه رغم إن جده هو اللي بناه. وبيسأل جاريد عن نصيحته إنه يعمل إيه علشان يقرب أكتر من أليسون لأنه معجب بيها. فبيقول له جاريد إن الأغاني أكتر شيء بيلمس المشاعر، فبيدور على أغنية هي بتحبها. وتاني يوم بيروح شون على شغله كالمعتاد، وبيتفاجئ لما بيلاقي والده قدام عربية الأكل اللي شغال عليها، وبيسأله هو بيعمل إيه هنا. وبيتعصب عليه والده وبيتكلموا كأنهم ما يعرفوش بعض. ولما بتشوفوا أليسون بتتعصب عليه علشان هيهد المنتزه، لكن شون بيتدخل وبيطلب من والده إنه يمشي لأنه موقف الطابور والزباين اللي وراه وهما محتاجين يشوفوا الطلبات، وفعلا بيسيبهم وبيمشي. وفي نهاية اليوم بيتفاجئ شون من أنطونيا اللي بتيجي واللي بتتضايق منه علشان اداها أكل ببلاش لجمعية خيرية، وبتقوله إنها فاتحة المشروع علشان تكسب مش علشان تتبرع للناس. فبيقول لها شون إن لو الموضوع مضايقها فهي ممكن تخصم تمنهم من مرتبه. وبتكون أليسون واقفة وبتحترم شون على موقفه وطيبته وكرمه، وبتعزمه يتغدوا سوا. وبيوافق شون على طول على عرضها من غير تردد، وبيرجع على البيت بسرعة. وهناك بيطلب من جاريد إنه يتصرف له في عربية قديمة علشان يروح بيها العشاء ده مع أليسون علشان ما تكتشفش إنه غني. وهو ماشي بيلاقي والده شافه وهو راكب العربية القديمة دي، وبيكون عايز يتكلم معاه بس شون بيرفض بحجة إنه مستعجل. فبيطلع والده فلوس من جيبه وبيديها لشون علشان يحط بيها بنزين علشان ما يبقاش شكله وحش، وبيحرجه وصاحبه بيفضل يضحك عليه. وبعدها بيروح ياخد أليسون من قدام بيتها وبيلاقيها مش مكسوفة تركب معاه في العربية القديمة دي. وبعد كده بيروح على مطعم، وهناك أليسون بتحكي لشون عن حبيبها القديم وإنه خانها مع صاحبتها في الكلية. ولما بتطلب من شون يحكي شوية عن نفسه، شون بيقول لها إنه بيحب رياضة الجولف جدا وبارع فيها، وبيتحداها في مباراة جولف، وبيكون في ملعب جولف قريب منهم. وهما بيلعبوا جولف بتتفاجئ أليسون من المعارضة جمعت أقل من 500 توقيع، وإنه المفروض تجمع 1000 توقيع من أهل البلد علشان تقدر تمنع هدم المنتزه. وبيشجعها شون إنها تكمل وما تستسلمش، وبيطمنها إنها تقدر تجمع ال1000 توقيع. وتاني يوم في الشغل بتعرف أليسون من صاحبتها إنهم قدروا يجمعوا 700 توقيع بمساعدة من صحابها. وأول ما أليسون بتعرف الخبر ده بتروح تقول لشون وبتطلب منه إنه يعمل فطيرة علشان يحتفلوا. وأول ما الفطيرة بتجهز شون بيبقى عايز يقول لها ويعترف لها إنه ابن صاحب شركة بايتون، لكن والده بيتصل بيه فجأة وما بيعرفش يقول لها. وبعدها بيرجع البيت، وهناك بيلاقي إن والده عزم كانديس على العشاء وبيطلب من إنه يقعد يتعشى معاهم. وفي الوقت ده بيتريق والده على شغله كشيف على عربية أكل علشان يسيبه ويجي الشركة، لكن شون ما بيكونش مهتم وبيقول له إنه مبسوط طول ما بيقضي وقته مع أليسون الشيف اللي معاه على العربية. وبيجيب بعدها والده سيرة موضوع المعارضة وإنهم مش هيمنعوه أبدا، لكن شون ما بيردش وبيسيبه وبيقوم بشكل مفاجئ وبيروح يقعد في البلكونة لوحده.
فبتجيله كانديس وبتسأله عن اللي حصل وسبب زعله، وبتعرض عليه إنها عاوزة تساعده في إن المنتزه ما يتدمرش، وإنها بمكانتها الاجتماعية هتقدر تحقق ده. ولما شون بيسمعها بيفرح جدا وبيوافق وبيعزمها على الغداء تاني يوم في النادي. وبتسأل أليسون عن غياب شون في الشغل، فبتقول لها أنطونيا إنه استأذن علشان تعبان، وبتكون أليسون قلقانة عليه فبتسأل عن عنوانه وما بتكونش عارفاه. لكن في نفس اللحظة بتيجي صاحبتها تبلغها إن بايتون أقنع الناس تسحب المعارضة وإنه ناوي يهد المنتزه قريب جدا. وأول لما بتسمع أليسون بتتضايق قوي وبتكون عايزة تقابله، وبتعرفها صديقتها إن أكتر مكان بيتواجد فيه ويقدروا يكلموه هو النادي اللي بيقعد فيه. وفي نفس الوقت بيكون شون بيتغدى مع كانديس هناك كعربون شكر إنها تساعدهم يمنعوا هدم المنتزه. وبتقول له كانديس إنها حطت خطة مع الفريق بتاعها علشان يمنعوا الهدم، وبتقول له إنهم محتاجين يشتغلوا سوا علشان يلغوا المشروع ده. بعدها بتدخل أليسون المكان وبتشوف شون بالصدفة وهو قاعد مع كانديس، لكنها في اللحظة دي بتكون كانديس ماسكة فيها ايد شون، وبيتفاجئ شون من وجودها. وبتقولها كانديس انهم اصحاب مش اكتر، وانهم بيتكلموا عن المنتزه. وبياخدها شون بعيد وبيقول لها حقيقته وانه ابن رئيس الشركة اللي هي بتكرهها جدا. ولما أليسون بتسمعه للآخر بتفهم انه كان بيكذب عليها طول الفترة دي، وبتتخدع فيه وبتسيبه وبتمشي. ولما شون بيرجع البيت بيحكي لصاحبه جاريد عن اللي حصل، لكنه بيشجعه انه يكمل في منع هدم المنتزه، وانه بقى يحس انه بيتغير بشكل احسن من ساعة ما اتعرف على أليسون. وبيكمل وبيقول لشون انه يحاول يتواصل مع أليسون ويفهمها سوء التفاهم اللي حصل بما انه بيحبها. وهنا شون بيسمع نصيحة صاحبه وبيقوم يتصل بيها، لكن بيلاقيها ما بتردش عليه ورافضة تكلمه. وتاني يوم بيكون شون قاعد مع جاريد وبيدخل عليهم والده، لكن شون بيكون متضايق منه علشان دمر له علاقته مع أليسون، وبيتهمه انه هو اللي كان بيختار كل حاجة في حياته بداله، وانه دايما بيضغط عليه يعمل اللي هو عاوزه، لدرجة انه وصل بيه انه يختار له شريكة حياته اللي هو هيعيش معاها لمجرد انها هتفيد الشركة. وبعدها شون بياخد والده للمنتزه وبيوريه الحجر اللي عليه اسم جده. وهنا والده بدأ يفكر من جديد وبيحكي لشون عن تاريخ المنتزه ده، وإن جده بناه علشان المدينة بدأت وقتها تزدحم، وكان عاوز إن أولاده وأحفاده يكبروا ويلعبوا في المنتزه ده. وبيقول لشون كمان إن السبب اللي مخليه عايزه دايما يشتغل في الشركة مش بسبب إنه بيتحكم فيه، بل لأنه عايزه يبقى جنبه ويبقى هو المسؤول عن الشغل بتاع العيلة. وبيقول لوالده اللي بيغير رأيه أخيرا إنه موافق على علاقته بأليسون لأنه بيكون سعيد معاها وده اللي هو عاوزه. وفي الوقت ده بتكون أليسون رايحة شغلها في العربية كالعادة، وبتكون يائسة جدا إن المنتزه ده هيتهد. في اللحظة دي بيظهر جاريد وبيقول لها إنه عاوز يعرفها سوء التفاهم اللي حصل بينها وبين شون، وفعلا بيشرح لها كل اللي حصل في الحقيقة. وبيقول لها إن شون ما كانش عايز يشتغل مع والده في الشركة علشان هو كمان كان ضد قرار هدم المنتزه. وبيكمل وبيقول لها ان شون بيحبها. وهنا بتعرف أليسون الحقيقة كلها، وبيقول لها جاريد تروح المنتزه وتقابل شون لانه هناك. ولما بتوصل وبتشوفه بتعتذر له على سوء التفاهم اللي حصل، فشون بيمنعها وبيقول لها انه هيدير شركة والده من دلوقتي لانه بكده يقدر يلغي مشروع هدم المنتزه. بعدها بيعترف لها شون بمشاعره وبيقول لها انه بيحبها وهي بتحبه. وبينتهي الفيلم مميز فعلا. لو كنت تابعت معايا الملخص للآخر عندي ليك سؤال: لو عندك الاختيار ما بين تكون غني لكن ما تكونش حر في اختياراتك في الحياة، ولا فقير وتكون حر في اختياراتك، هتختار ايه؟ اكتبوا لنا اجابتكم في التعليقات وهقراها كلها.